البرد القارس يعني الله يكون بعون عباده ويكون بعون المسلمين. يعني وضع صعب وغلاء في الأسعار وحطب يعني غالي، ووضع العالم يعني ما بتقدر تشتري، العالم عم تشتري بالكيلو والكيليين، ما حدا بيقدر يشتري يعني، وعم بيصير احتكار من قبل التجار وغلاء يعني. Thank you.